السلام عليكم، مرحبا بكم سور مينا كويزينا سوسيديكو. ان شاء الله تكونوا كامل بخير اي اون بون سونتي. اسكوز مكاز كل عام وانتم بخير. جبت لكم اليوم لا غوسيت تاع البراج ولا المله ولا اغرم من تمر، كل واحد كيفاش يعيطلو. درتها في يناير، ان شاء الله تعجبكم. جو vous assure que c'est la meilleure recette اللي شفتوها sur YouTube. يجي فريمون بزاف بزاف بنين و تري بارفومي. دونك هنا انا بديت بالتمر. habituellement ندير تمر في الدار مي خلاص لي التمر، دونك مازال ما شريتش. دونك هنا شريت الغرس، نقيته، نحيت له كامل العظم هذوك، جا شويه يابس. habituellement نيتيليزي هذاك الغزال يجي مليح، مي هاد الخطره جاني يابس. دونك انا درت مغرف تاع لا مارغارين، زوج مغارف تاع زيت الزيتون، شويه زيت دورانج وشويه تاع قرفه، قرنفل ماشي قرفه. اللي حبيتو ديروا قرفه ديروا قرفه. انا جو بريفير ندير القرنفل مع تمر، يعطيلو ان تري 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 بون غو. دونك هنا نزيد نبلو بشويه ما زهر ونعجن فيه. دونك هنا تقدروا تفوروه، انا جوزتو جوست دقيقه في الميكرووند وبديت نعجن فيه. ونزيد في المزهر، اللي ما يحبش المزهر يدير الحليب. ليسونسيال ديروا هكذا المزهر ولا الحليب والزيت حتى يطرى لكم التمر تاعكم، تولي عجينه طريه بزاف. دونك فوالا نعجن فيه بيان حتى يدخلوا كامل لي زانغريديون. شوفوا العجينه اللي تحصلت عليها تجي فريمون طريه بزاف و تري بارفومي، تجي معطره لو زيت دورانج ومزهر والقرنفل بيان سور. دونك هنا جي يوتيليزي سميد ماما المتوسط الموين، جا فريمون هايل. ابخي اون لونغ كوبور تاع لي برودوي ماما في بجايه ما كاش، ما كناش نصيبو. دونك هنا راني جاي يوتيليزي تقريبا 1 كيلو اي ان تيير دو باكي، كيلو كامل و ان تيير. هنا قست لكم ابيتوالمون ندير 3 كيلات معمرين بزاف حتى يفيض، حتى يفيضوا الكيلات. تقدروا ديروا 3 كيلات معمرين بزاف ولا ديروا 4 كيلات، سي لو ميم برينسيپ. شوفوا دوك انا اني عاودت كيت لكم بربع الكيلات يكونوا ممسوحين باش تعرفوا بلي سي لا ميم شوز. ديروا 3 كيلات معمرين بزاف ولا ديروا 4 كيلات ممسوحين. دونك شوفوا هاي ليك الكيله الرابعه. دونك عندي 4 كيلات ممسوحين ولا 3 كيلات بزاف معمرين. ومن بعد نوزن لكم الكيله المعمره شحال ترفد والكيله الممسوحه ونحط لها لكم في لا ديسكريبسيون. دونك شوفوا هنا غربلتو هاد السميد المتوسط هذا جا فريمون هايل، لا كولور تاعو فريمون ميم في الخدمه ما يعيش. دونك هنا جي بري واحد 125 غرام تاع لا مارغارين، زدت كملت الباطا بسمن ندوبهم. انا ندير ميلونج، لو ميلونج هذا يعطي لنا ان تري تري بون غو في البراج. واللي ما يحبش يقدر يدير بالزبده كامل ولا بسمن ولا الزيت، اونيكمون بالزيت يجي مليح. دونك هنا ندير في الكيله تاعي ونكمل نعمر الكيله تاعي بزيت زيتون. انا ندير زيت زيتون، نتوما تحبوا ديروا زيت لويل دو طابل ديروا زيت العاديه، انا حنا نديروا بزيت زيتون. انا ندير بزيت زيتون. شوفوا الكيله تاعي حتى تتعمر كامل. من بعد ندخل لو غرا هذا مع في السميد تاعي، نحكو مليح. دونك شوفوا، دونك انا ما نخليه يريح ما والو، نديرو ديريكتومون. دونك فوالا ندخل بيان لو غرا لا ماتيير غراس هاديه مع الزيت مع السميد. فوالا شوفوا السميد هذا المتوسط هاد الخطره جاني شويه شويه خشين على دابيتود، مي نومبيش كو لا كاليتي تاعو مليحه هايله.
دونك ما يشربش بزاف لو غرا. دونك شوفوا، دونك هنا نبداو نديرو. هنا عندي نص ساشي، نص باكي تاع خميره، واحد المغرف صغير ماشي معمر تاع لا لوفور شيميك. نزيدو مغرف قهوه تاع خميره الحلوى، الخبز، خميره الخبز لا لوفور دو بيير. ونزيدو مغرف كبير تاع السكر. نزيد اون كويير دمي تاع الملح، مغرف تاع قهوه. دونك هنا درت نص قم درت 3 كيلات، كل كيله درت لها نص مغرف تاع الملح، نص مغرف قهوه تاع ملح. هنا نكمل لو زيست. هنا لو زيست دورانج استعملت لو زيست تاع اون اورانج ادمي. دونك ادمي نص هذاك درتو مع التمر، ولو زيست تاع الحبه الكامله درتو هنايا. عندي كيله تاع الماء والماء زهر. دونك هنا درت نص كيله تاع ماء وماء زهر، وزدت نص كيله واحده اخرى اي على فان عاود زدت. دونك هنا لا كونتيتي تاع ليكيد ما نقدرش نقول لكم اكزاكتومون، امبوسيبل، سي براتيكمون امبوسيبل باسكو لا كاليتي تاع السميد سي با باغاي، ماشي لا ميم. دونك امبوسيبل واحد يقدر يعطي لكم اون كونتيتي دو ليكيد اكزاكت. دونك هنا شوفوا انا ما نعجنش، راني غير بصبعتيا نحرك. شوفوا هنا بدا يتلايم مي مازالو ناقص. دونك هنا بيسك قلت لكم السميد تاعي جو روماركي كو مالغري متوسط مي جاي شويه خشين، خليته يريح باش يشرب ويبان لكم. دونك هنا خديت ان ساشي دو كونجيلاسيون، حليته زوج دو ساشي، واحد من الفوق واحد من التحت، وجاي يوتيليزي لو كيلو هذاك تاع الغرس اونتييرمون. دونك نتوما تقدروا ديروا موان اللي ما يحبش التمر. انا نحب تكون لا كونتيتي تاع التمر مليحه في البراج. دونك اللي ما يحبش لا كونتيتي تكون بزاف يدير موان كو 1 كيلو. دونك هنا شوفوا نديرها اون ايبيسور دان دومي سنتيمتر هكذاك، ميم با ان دومي سنتيمتر. هنا وليت العجينه تاعي شوفوا كيش ولات، كيش شربت، شوفوا كيش ترملت كامل. شوفوا دونك هنا لو كان جلي فاسوني ديريكتومون، لو كان خدمته ديريكتومون كان ديك نطيب الحبات الاولانيين يبداو يتفتوا لي اللي يقعدوا. دونك هنا نزيد نكمل في الماء ولا الماء زهر كيما تحبوا. دونك هنا على حساب لانتونسيتي دو بارفان اللي حبيتوهم يجوا معطرين بزاف بالماء زهر، بلو غير بالماء زهر. حبيتو يبان شويه لو غو تاع التمر وتاع السميد، ديروا بالماء. دونك انا راني ندير بالماء وبالماء زهر ماتي. شوفوا نحرك غير بطراف تاع صبعتيا، مانيش نعجن، ومره على مره نتوشيه هكذا بيدي باش نشوف. دونك هنا ندير لكم ناخذ اون بارتي دو بات، فوالا شوفوا، ونعبس عليها ونشوف. شوفوا وإلا كانت مشقه، دونك هنا كانت مشقه دونك مازالها تبان مشقه، دونك مازالها شويه ما، نزيد لها شويه ما، وهكذا كي تكونوا تخدموا فيها تزيد تشرب. دونك لا بروميير بارتي اللي درتها من التحت درتها هكذا كيما راهي، مي لا دوزيام كي لو طون اللي درت لا بروميير بارتي صبتها ديجا زادت شربت، زدت لها شويه ما زهر. دونك هاوليك التمر تاعنا اكوتي. هذه سي لا ميثود لا بلو فاسيل للي ما يعرفوش كامل يديروا البراج. بهاد لا فاصون يجوهم حبات البراج تاعهم كامل كيف كامل لا ميم ايبيسور، كسوا تاع التمر ولا تاع العجين. باسكو بزاف ناس كي يديروا البراج تجيهم سوا التمر بزاف سوا العجينه بزاف، ولا اللي من الفوق بزاف اللي من التحت اللي بزاف العجينه اللي بزاف. دوكو هذه درت لكم لا ميثود لا بلو فاسيل. certes elle prend un peu plus de temps parce que لازم لكم تديروا كل وحده وحدها، مي سي لا بلو فاسيل اي لا بلو سور للمبتدئات اللي ما يعرفوش يديروا البراج. سينو انا ابيتويلمون ندير العجينه من التحت، نزيد التمر من الفوق هكذاك اون بول، ونقعد نفاصوني فيهم حتى تجيني ليبيسور اللي حبيتها. دونك هنا شوفوا زدت لها شويه ما زهر الاخرى اللي من الفوق، ونسيي ندير لا ميم ايبيسور كو العجينه الاخرى ولا ميم تاي، لازم يكون نفس الحجم
تاع اللي قدامي. بصح قلت لكم سي امبورطون تحطوها قدامكم وتقيسوا. يكون عندكم ان بلاستيك هكذا يكون كبير يساعدكم بزاف بزاف في الخدمه. il vous facilite le travail vraiment. دونك شوفوا فوالا على فا نجوز رولو. دونك خدمها غير بيدي مي على فا جوزت الرولو باش نسويها. دونك هنا نحط نشوف وين كاين عجينه بزاف نحيها وخرجت ونرجعها وين ما كاش العجينه. فوالا شوفوا هنا شوفوا ليبيسور اللي تحصلت عليها واحد 1 سنتيمتر ادمي سنتيمتر ونص. هنا سنتيمتر ونص هذا بزاف. دوكو راح نعاود نجوز عليها سوا بيدي سوا بلو غلو حتى نتحصل على ليبيسور اللي حبيتها. دونك هنا انا ندير اون ايبيسور لي ان بو موين 15 سنتيمتر شويه اقل من 1 سنتيمتر وانتوما كيما تحبوا. دونك هنا نسيو نحو طروفه هادوما انا جو سوي دون لوبليغاسيون نحيتهم وطيبتهم على لافونس. دونك سبقت بهادوما باسكو ولادي راهم يستناو من لهيه يموتوا عليه. دونك مي زونفون بين 3 ils adorent ça. enfin كاع في الدار نحبوه. دونك شوفوا نحيت كامل لي زامبيرفيكسيون هذوك تاع لي كوتي. هنا قعد لي ان ريكتانغل طراسيتو باش يجوني الحبات كيف كيف. وهنا نبدا نقطع فيه. هنا تحبوا ما ديروش لي شوت في هذه المرحله هذه ما ديروش لي شوت ديروا دي كاري. حبيتو ديروا لونسيان فورم اللي هي لوزونج ديروا هكذا. دونك انا راني نقطع بلا ما نقيس. هنا عيني ميزاني. نتوما حبيتو تقيسوا تزيدوا قيسوا ولا يتباع لو مول هذاك تاع البراج. انا جو تروف كو سي انوتيل يدير لكم غير الضيق في الكوزينه. فوالا دونك شوفوا هنا تزيين كيما تحبوا تخلوهم هكذاك نوتر ولا تحبوا تزيدوا لهم تزينوهم هكذا كيما راني ندير. دونك هنا انا بالكوبات برك ما تلحقوهمش لتحت كامل غير من الفوق. ديروا دي تري. شوفوا كي يطيب يجي بزاف شباب خير من هذا تاع الورده. دونك فوالا هادو ما طروفه هادو ما مطابو. الدراري ديجا بداو ياكلوا صحتها هكذا نقدر نطيب اليس. دونك بكري كي كنت صغيره كنت نزعف كي يعطولي غير يطيروا الحلوى وفي العيد سورتو يمدوا لنا غير الحبات اللي ماشي شابين و طروفه واللي محروقين كنتغيظني عمري مي فينالمون سي سون لو فولوار. اني دوكا جو في لا ميم شوز مع ولادي. دونك فوالا تتفاصون هادو كاع ياكلوهم سي لا ميم شوز سي جوست كي زيتي امباسيون وسبقت بهم. دونك فوالا شوفوا كيفاش يطيبوا فريمون هايلين. نطيبهم في هاد الطاجين ولا في كريبيير ولا مقله عاديه تقدروا تطيبوا فيها. المهم يكون مقله دو بون كاليتي اللي ما تلصقش باش تجيكم التحميره تاعهم شابه. دوك شوفوا كيفاش يجوا محمرين. هنا لو دوغري تاع الطياب تاعهم لازم تنقصوا للنار باش يطيبوا ماشي يتحرقوا برك من الفوق ومن الداخل يقعدوا ماشي طايبين. دونك هاد البراج هادوما لا هاد لا روسيت هاديه سي اون روسيت كو جو في دوبوي دي زاني فريمون ترو بون تقعد لكم جوسكا 15 جور. هي ولا قعدت لكم جو دير لي يديها فواياج ولا 15 يوم تقعد انتاكت. 15 يوم خلاص تقعد انتاكت. دونك موالفه نديرها هكذا. شوفوا كيفاش تجي كامل كيف كيف. هنا مع اتاي بلا موس في البقراج العجيب تاعي بالنعناع تجي فريمون ترو بون. ولا بقهوه حليب لي زاماتور تاع قهوه حليب يا با ميو كو لي غاتو تراديسيونيل هادوما القهوه حليب. دونك من بعد نقسم لكم حبه تشوفوها لداخل. انا قسمتها مانيز ما عرفتش لو برينسيپ كيفاش مي بون ليسونسيال تشوفوا باللي التمر لداخل يجي طري ولا بات هذيك تجي فريابل وتجي كروستيونت. فريمون سي ان ريغال. ننصحكم تجربوها وتخلوا لي ارائكم
في التعليقات. ما تبخلوش عليا بان جيم بان كومونتير ان لايك، ça fait vraiment plaisir et ça m'encourage vraiment à continuer. اي لاشين قريب دير عام ومازال ما حققتش الشروط تاع اليوتيوب، ولا جو décourage vraiment. Donc c'est à vous de partager au maximum la vidéo تاعي. خلوا لي un petit commentaire un petit like، ça permet les vidéos تاعي يطلعوا ويشوفوهم un maximum de gens. ان شاء الله تعجبكم كامل هاد لا غوسيت. تهلاو بزاف بزاف في روحتكم. على بروشين فيديو ان شاء الله. سلام.